أنا من العراق، من الشيعة. لما كان عمري تقريبا 10 سنين 9 سنوات، علاقتي بأبوي كلش قوية. هو كان حنون جدا، طيب، متسامح، يحب يخدم الناس، وكان أب مثالي بالنسبة إلي. يعني في 91 هو كان بالجيش، فرفض يحارب، أخذوه. وبعدين ماما كانت تسأل، فقالوا لها هو استشهد في حرب الكويت. الفترة هذه كانت بالنسبة لماما جدا صعبة، كانت دائما عصبية، دائما منزعجة، ما عندها سلام، كارهة كل إشي حواليها. صار عندي كره لله. ليش حرم طفلة من أبوها؟ يعني أنت وينك؟ في داخلي وفي خلجات نفسي إنه لازم أموت. حاولت أنتحر عدة طرق، حاولت أحرق نفسي. كل الأدوية اللي بالبيت أخذتها. هاي الأدوية هي ما موتتني، لكن أثرت علي، أثرت أكثر على الكلى. رحت على عدة دكاترة، ما أخذتني. سوى كل التحاليل والفحوصات، الدكتور قال عندها فشل كلوي وما إلها أي حل. قررت تطلع، فطلعت الدولة عربية، بقت تقريبا 6 شهور. بعدين لحقناها أنا وأختي. كانت عندها صديقة مسيحية. لما عرفت صديقتها أنه هي قررت تسافر برا العراق، انطتها كتاب مقدس، قالت لها أنت تحتاجين المسيح بحياتك. كل المسافة تقريبا 16 ساعة سواقة هي تقرأ بهذا الكتاب. لما اجيت وراها أنا وأختي، شفت أمي مختلفة. يعني مو هذيك الأم العصبية المتسلطة اللي دائما متذمرة، دائما حزينة. إنسانة رائعة جدا، هادية، مليانة سلام، مليانة تفاؤل. مو هذه أمي. أجا يوم أحد، فهي استعدت إنه تروح للكنيسة، فقالت ماما أنا بدي أروح الكنيسة، بس أنتوا يعني إذا تحبون تجون وياي أوكي، إذا ما تحبون أنتم على راحتكم. فيعني أنا تفاجأت. كنيسة، أنا بحياتي ما سامعة كنيسة وروح للكنيسة. أنا ما اهتميت ولا صار عندي فضول أعرف، لكن كان كل اللي بداخلي وكل اللي أفكر به إنه أنا أخاف منها. ممكن هسه تقول لي هذا الكلام لأنه هي مشتاقتنا لسه، والوقت يعني قصير اللي جينا بيه، يعني بين عقلي وبين قلبي إنه مصدقها وما مصدقها. بس أنا كنت خايفة وبدلت ورحت وياها. أول مرة بحياتي أدخل الكنيسة، كان الجو رائع، الابتسامة الحلوة من المؤمنين شدتني. ليش هذول يعني هيك يرحبون بينا ويسلمون علينا بهالمحبة هذه القوية ويحضنونا، هم ما يعرفونا. الترانيم كانت كلش يعني رائعة ولمست قلبي. لما كان القس يحكي أحسه يعني تدخل قلبي، يعني كأنه يحكي إلي. أنا كنت حزينة وكان قلبي ينزف من كل الأشياء اللي حواليا واللي صادفتني بالحياة هذه. لكن من أروح للكنيسة أرتاح، أحس بالسلام. صحيح ما أحس بالفرح الحقيقي في داخلي، لكن أشوف الفرح يعني من خلال الناس. ليش هذول فرحانين؟ ليش هذول مبسوطين يعني لهالدرجة؟ صار عندي صراع ما بين قلبي المطمئن المرتاح اللي يعني بلش يعني ياخذ من هذا السلام، وعقلي اللي يرفض، اللي هو مسلم، عقل مسلم ما يقدر يقبله. ظلت هذه التساؤلات إلى فترة من الزمن، لكن المرض وألم الكلى
خلاني ما أفكر بهذه الأمور، أكثر أفكر بصحتي. مرة من المرات القس كان يشرح عن المرأة النازفة الدم اللي هي 12 سنة تنزف، من لوقا 8 من آية 43: وامرأة بنزف دم منذ 12 سنة وقد أنفقت كل معيشتها للأطباء ولم تقدر أن تشفي من أحد، جاءت من ورائه ولمسته بثوبه، ففي الحال وقف نزف دمها، فقال يسوع: من لمسني؟ وإذ كان الجمع ينكرون قال بطرس والذين معه: يا معلم، الجموع يضيقون عليك ويزحمونك وتقول من لمسني؟ فقال يسوع: قد لمسني واحد، لأني علمت أن قوة قد خرجت مني. فلما رأى المرأة إنها لم تختفي جاءت مرتعدة وخرت له وأخبرته قدام جميع الشعب لأي سبب لمسته وكيف برئت في الحال. فقال لها: ثقي يا ابنة، إيمانك قد شفاك، اذهبي بسلام. لما كان القس يتكلم عنها كنت أحس إنه هذه أني، جسدي محطم من ألم الكلى، نفسي محطمة، نفسي مكسورة من الحزن اللي مريت بيه كل هذه السنين. كلام الرب يسوع إيش قد معبر وإيش قد رقيق، يقولها يا ابنة واذهبي بسلام، يعني سماها إنه هي بنته وبنفس الوقت ملاها بالسلام. هم هدول الاثنين المهمين في حياتي. في يوم من الأيام كنت رايحة للشغل وبعدين بدأ الوجع تقريبا الساعة 7 أو 7 وشوي، من يعني ينتابني الألم أنا لازم أروح على المستشفى أو لازم أكون بالبيت لأنه ما أتحمل. طلبت من صاحب العمل، قلت له ممكن أطلع؟ ما قبل، فظل يعني العرق يتسبب من وجهي، وجهي صار شاحب، ايدي صاروا يرجفون، النفس صار يطلع وينزل بصعوبة لأنه الوجع اشتد. شافني متأذية، هذا الحكي صار 8:30 ساعة، لأن الوجع جدا صار قوي إنه بعد ما أقدر، فقال لي أوكي اطلعي. ماما لما فتحت الباب شافتني إنه أنا فد مرة متأذية ولازمة صفحتي يعني عاصرة على صفحتي بشكل قوي. دخلت غرفتي قلت لها ممكن تطلعين وسدين الباب؟ فهي قالت لي ممكن أطلب منك طلب؟ قلت لها أنا بيا حال، أنت تظلمين، قولي ايش تردين حال وطلعي. فقالت لي صلي للرب يسوع هو يشفيك. ما اهتميت الكلمات لأن أنا موجوعة وأني أصلا ما عندي ثقة بالله، شلون أنا أقدر أطلب؟ كنت يعني مخلية إيدي هيك على بطني ومخلية رجليني ركبي إنه تعصر على إيدي حتى تعصر الألم. كلمة هذه رنت بداخلي، يعني رنت بدماغي كلمتها إنه صلي للرب يسوع، بالإضافة إلى إنه تذكرت المرأة النازفة الدم وشون تعامل وياها الرب، لكن يعني بنفس الوقت الصراع الداخلي. زين أنا ما عندي علاقة ويا الله، أنا ما أثق بالله، شلون أسوي هيك؟ بعدين كأنه أتحداه، إن صار عندي تحدي، يعني أنت لو تشفيني لو ما أؤمن بيك. هذه المرة النازفة الدم اجت لك، أنت جيت موجود وهي اجتي ولزمت ثوبك وشفيتها. هسا أنت مو موجود يمي وأنا ما أقدر ألزمك. قلت له هذه الكلمات، قلت له إذا أنت فعلا رب وإله مثل ما جاي أسمع عنك بالكنيسة، إذا أنت فعلا إله حي، انطيني فد علامة أن تشفيني بيها أو إشي إنه يريحني من هذا الألم. بنفس الوقت كنت أقول له بس أنا أوعدك إذا شفيتني أنا راح أنطيك حياتي وراح أخدمك كل أيام حياتي. يعني مجرد ما كملت هذه الكلمات اللي هي نصها تحدي ونصها وعد،
الغرفة ملت ضوء، صارت كلها نور، وهذاك الشكل جميل جدا، لابس أبيض وإجا أو مبتسم ابتسامة رائعة، ابتسامة يعني تخلي الأمل، تبعث الأمل، تبعث السلام، تملأك بالسلام. إجا قعد على السرير وحسيت لك السرير نزل، لأنه حسيت أكو شخص قاعد، يعني مو إنه مثلا مجرد رؤية. قال لي أنا هو رب المرأة النازفة الدم، هي اجت لي ولمستني وأنا شفيتها، انطيتها الشفاء، لكن اليوم أنا جاي لك، أنا اجيت إلك ونزلت حتى أشفيك، بس أول مرة أشفي روحك المكسورة، قلبك الجريح، بعدين أشفي جسدك. أنتي فقدتي أبوك الأرضي، بس أنا حلو ومنور. قلت لها أنا شفت المسيح البارحة. لما يدخل المسيح قلبك يدخل السلام معه.